بابا. ارزلك ابني، ارزلك والله. والله ما تقدر. والله ارزلك. والله ما تقدر. يعني شنو ما اقدر؟ ما تقدر. يعني شنو ما اقدر؟ والله ما تقدر. يعني شنو؟ كتاب رسمي حتى ارزلك؟ طبعا ارزلك. شو بس؟ انا ابوك وارزلك، يعني شنو؟ تصيح رافع ايدك. اصيح وضيع حظك اذا تريد. بتشمر. وشمر طبعا. تاكد؟ الله علاوي. اليوم انت ما عندك شغل، جاي بوقت فانت تطلعهم كلهم. البوجه. البوجه الدنيا كلها. حجي انا مو شاب؟ انت مو كنت تتاخر من 4 الفجر والحج الله يرحمه يجي. كانت الدنيا حلوة. هسه الدنيا تخبل. فحجي اني هسه مبدل، اريد اروح، عندي اريد اسهر شيء، يعني اريد اطلع. حبيبي اريد اطلع والله، اريد اغير جو. شنو تمنعني؟ شاب يعني شنو تريد؟ والله منعك. تقتلني مثلا؟ لا ما اخليك تطلع. لا شنو ممنوع علي اروح اطلع اسهر اتونس؟ والله والله. شو اسوي لك يعني؟ يعني الساعة يعني وين تطلع؟ قل لي يلا. يعني شاب اريد اسهر. بس يعني ما نعك. والله ما نعك قبل. والله اي ما نعك. ما نعك قبل، ما نعك. حجي راح اروح اسهر. انا اجيك الاربعة بالخمسة. مو فندق اني. مو فندق. خليني اسهر ولا لا؟ لا. الساعة 12 11 ونص وين مولي؟ هسه يلا سهرت ورجعت راح ترزل مو بعدين. لا. تمد ايدك علي؟ ما مد ايدي عليك، بس اول يوم انت تتاخر حيل ارزلك. ايوه. هاي مرة ما اخذك تطب البيت. اي عادي عادي، كيف؟ كيف؟ وثاني يوم ما اخليك تطب. هم كيف؟ دايح بالشوارع. هم كيف؟ خلوني؟ والله اليوم متفرغ لي، ما عندي شغل وعمل. يما يوم اريد اتاخر اريد اسهر شيء، ابوي يقول لي لا اطلع. على اساس هو وبعد هم ما يخالف. وبعدين لا حول ولا قوة. لا لا غيرك بالدنيا ابو علاوي الكبير. لا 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 لا، هذا الحكي خاف منه. ليش؟ شيلي من الاخير عندك. ما عندي. شيلي شو تريد؟ شوف ما راح عليه، ما انا اعرف، مو قلت لك هذا السبق وين قلت لك حرام الهوش اعرف. اعرف انت تريد تطلع صح؟ كبير. باوع تريد تطلع وتريد تتاخر. تمام؟ ذني بابا كلهم طاقات يا راسي كلنا نعرفهن. تسمح لي؟ دلهن. تسمح لي؟ وين مولي؟ لا ما احنا ماكو هيك. ما لك دخل. يلا bye bye. يلا محتاجين شيء؟ bye bye. ديناميت راس مخك فاضي، مخنا الماس طالع كتير. ديناميت رشاش بيتقطع بيتعب. جامدين جامدين، صوتي مليان بنزين 90. صوتك اختفى محتاج فيتامين. اسكتوا بقى خليكوا ساكتين، انا مش فاكرك شفتك فين. هات وشك يا تاخد قلمين، هنا كرابيك تنزل على العين. بدل العظمة عملت اتنين. سؤال ممكن؟ شنو يعني احساسك من ذبون عالك؟ يا اخي تحس تبغى واحد من اهلك مو؟ لا تعالي يا مشتري ب 3000. لا بقى سكت. لا خلينا السكة الثانية. هذا بشي يتذكر. شنو عوار؟ حيك الله السكة الثاني. حيك الله حيك الله. فوز يا النعيس. هسه ولا جواري بعد شكو. لا هذا جواري بدي. يلا التك الثاني التك الثاني. واخر بابا شد التك الثاني على الاقل هيك العب بيه تركي. تركي؟ شنو راح يسوي تحدي مال تيك توك. امشي الولد يا معالي رجعوني وين علي اليوم اني راح ارجع حافي. شنو يذبون عالي؟ يلا يلا يلا. يلا ابو شباب، شوفوا شوفوا مروان الناقص شو راح يسوي بالحلقة مع بعض، يلا. ونصير انا وياك خرب. لا لا لا، الله، واحنا نصير ونعيش مشكور الناقص. ليش شنو ناقص؟ يعني زائد. وي وي وا شعرية ملح تمن دهن قاصر زاهي صابون. شنو هاي الحصة اللي قاعد تفتر بالشارع؟ والله صباح الخير يا رب، فد مليار يا ايش قد لبس الزانط وش طلب؟ نص مليار نص مليار. اللي تحب على كيفك راضى على الكيف، بكلهن قابل ولا شوف مكفاك. يلي ترتب البال تريح الروح، شمت عطرك تفصلنا تفصال. يلبي الهوى شعرك تمشطه، من خليت على خصرك تسوى بالمال. اعتذر مني الغلط هالمرة، مني الغلط هالمرة، فرحان داويت الغصن، ثار المرض بالشجرة، ثار المرض بالشجرة. شفت إذا أكتب غزل وأنا يروح لشخص لا يكتب ولا يقرأ. مليت من هذا اللعب، لك أنا ما أحب الكذب. توقف بعين العشرة، توقف بعين وأنا بعد.